طبيبه، الف سلامه عليها، مريضه خطيه. ونزلت من الصبح شمرت هالايدينات، جبت الدجاج وسويت ذاك ال soup اللي يجنن. الف سلام عليك يوم حبيبي، ان شاء الله بعدك بعد قلبي. ولك كذبك ما بتبطلي، لا جوزناك ما خلصنا منك ولا انت قاعده. مريضتي مريضة. كابتن جبار جاب الاكل، الله يقطعك يقطع عيشتي. اي حبايبي، زين، فسويت اني راسا جبت الزلاطه وسويتها. وين الصبه؟ مشكور جبار على الغداء. اي والله مشكور، ما قصرت والله. جبار. والله. جبار. والله لحم الله. تعال تعال تعال، رحم الله. زين، تعال خلينا العشاء، ايش راح تجيب لنا بالعشاء؟ العشاء جبار صدق؟ والله طبعا جبار. شكرا جبار، رحم الله. شكرا، اي والله، اي والله ما تقصر، رحم الله والديك. والله يعني الثلاجة دا تبرد برودة ما صاير. طقيت طقه من وراء الدجاجة بس الله يهديك. رحم الله والديك. قررنا اني وحسين اليوم نقعد يم امي، نسوي لها شاي وكعك، ونسوي لها شاي وحليب، ونسوي لها هواي اشياء.